السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مثل ما تشوفون في الفيديو الموبايلات، اسعار الموبايلات، اسعار الموبايلات ريدمي. ريدمي نوت 12 500 ميجا بايت، 512 الهارد مالته، okay. سعره 3000. الأول واحد سعره جت 331,000. عندك ثانية ريدمي 12 Plus 5 جيجا، 256 الرام مالته، والسعر 385,000. ريدمي 12 مين Plus 5 جيجا، 512، هذا ب500، رام 12، جت 459 جيجا، 459,000 دينار عراقي. ريلمي 12 Pro جيل خامس، 256 والرام 8، فلوس مالته 434,000. هاي الشهر مال شهر اب، نهاية شهر اب، هاي اسعار نهاية شهر اب، اسعار العراقية. نجي على الهونر، نجي على هونر 90، رامته الجيجا بايت 512 على 12 الرام، فلوس مالته 572,000. هونر X6 A 128 جيجا، الرام 4، فلوس مالته 125,000. هونر X6 B 128 جيجا بايت، الرام 6، أظن الأسعار موجودة قدامكم أعزائي. بقية الموبايلات ذني ريدمي 13 205,000. عندك ثاني اوبو، اسعار اوبو A18، 128 جيجا على رام 4، سعره 144,000. اوبو A34 128 جيجا على 6، 188,000. طبعا اسعار مناسبة كلش. هاي اسعار بوكو. عندك هنا الايفون، ايباد 10 256 جيجا بايت، موديل 22 واي فاي، 730,000 دينار عراقي. ايباد 10 64 جيجا بايت، 2022 واي فاي، سعره 500,000. ايباد 9 256 جيجا بايت واي فاي، سعره 470,000. الايفونات، ايفون 15. Pro Max 256 جيجا بايت، 1,700,000. iPhone 15 Pro Max 256 جيجا بايت سعره 1,400,000، 1,845,000، 1,445,000. نجي على أساس Poco M6 256 على 8. Poco M6 256 جيجا خارجي، 8 RAM، 197,000. Poco M6 Pro 303. نجي على أسعار Galaxy، أسعار ال Galaxy، Galaxy A05، ال RAM خارجي 128، hard ال RAM مالته 6، ال hard 128، سعره 151,000. 2 Galaxy A5، ال RAM مالته ال hard هاته 64 وال RAM 8. Galaxy A05 s، hard خارجي 128 على RAM 4، 165,000. Galaxy A15 رقم 6، 128 جيجا خارجي و6 RAM، 197,000. طبعا هذا أسعار مناسبة. نجي على المهم، Galaxy S23، Galaxy S23، فلوس مالته 1,100,000 عراقي، 1,100,000. Galaxy S24، Galaxy S24 Ultra، S9 248 يسموه ضمان، hard خارجي 256 على 12 RAM، 1,300,000 عراقي. نجي على أجهزة Infinix، أجهزة Infinix، أجهزة Infinix عندنا أول واحد hard خارجي 8 جيجا 84، 128 جيجا خارجي وال RAM 8، سعره 119,000. Infinix S امارات سمرات يسموه سمرات 8 Plus 64، سعره 119. أسعار Tecno هذا قدامكم، اخذوا screen إذا تريدون.